السلام عليكم، أسعد الله أوقاتكم متابعي قناة سكين كير العناية بالبشرة. اليوم عدنا معكم مع منتج مقدم من قناة سكين كير، وهو كريم الشاي الأخضر، والنسخة الأصلية منه بين أيدينا الآن. طبعا هذا الكريم مشهور جدا ومعروف في بلدان الوطن العربي وحتى البلدان الأجنبية. وأصل الكريم مصنوع في الصين. هذا الكريم كما نشاهد يأتي بشكل عبوة حنجور مربعة الشكل مكعبة الشكل، وهناك نوع آخر نفس التركيب ولكن يأتي على شكل عصارة موضوعة في تيوب وكرتونة خارجية بنفس المظهر تماما، ولكن تأتي بشكل طولاني. أما هذا المنتج الحنجور فهو الأشهر، لذلك أحضرته لكم الآن. وهو صنع في الصين كما نلاحظ، وهذه النسخة أصلية تماما، وتحتوي على التركيبات الأساسية من شركة الشاي الأخضر. أولا سوف أبدأ معكم قبل الشرح عن الكريم. سوف أبدأ بمظهر العبوة الخارجية. كما نلاحظ تأتي بلونين خضراوين في هاتين الجهتين، وهنا لدينا لونين باللون الأبيض. وبالنسبة للأعلى تأتي بلون أخضر، وبالأسفل اللون أبيض، يعني تقابل بالألوان. حتى كما نلاحظ من الداخل قطعة بيضاء وقطعة خضراء كما نلاحظ. من الداخل العبوة مليئة بشعار الشركة سنشوري بيوتي، وتحتوي من الداخل على يعني تعليمات العبوة، تعليمات القطعة الخارجية ليس لنا أي شأن بها. بالنسبة للعبوة الداخلية كما نلاحظ هنا، هذه العبوة مصنوعة من الزجاج، ووزنها 50 جرام. وزن العبوة 50 جرام. وبالنسبة لشكل العبوة فهو جدا يعني راقي ومتطور وحديث الشكل وعصري جدا. ونلاحظ هنا وجود الغطاء المصنوع من الكروم. وبعد فتح العبوة سوف نلاحظ أن العبوة مغلقة بلصاقة الشركة المصنوعة من القصدير تقريبا، وموضوع عليها علامة الشركة، وأيضا مغلقة بإحكام تام كما نلاحظ. هذه هي العبوة الأصلية. فلا يمكن يعني لشخص أن يفتح العبوة ويشاهد الكريم من الداخل لأنها مختومة تماما كما نلاحظ، حتى يقوم بخلع هذه اللصاقة. وبالنسبة للغطاء كما نلاحظ مصنوع من شريط من الكروم، وهنا عندنا بلاستيك باللون الأخضر. يعني منظر العبوة جميل جدا ومرتب. بالنسبة للعبوة الداخلية ليس مكتوب عليها أي كلمة باللغة العربية، كل الكلام مكتوب باللغة الإنجليزية تماما كما نلاحظ، وليس هناك أي تعليمات بخصوص استخدام هذا الكريم. يعني لا يوجد أي شيء مكتوب على هذه العبوة. لمن يتساءل ما هو استخدام كريم الشاي الأخضر، طبعا كريم الشاي الأخضر منتج قديم ومشتق من الشاي الأخضر، وهو منتج يعني مكوناته مضادة للأكسدة، مكونات ممتازة للبشرة، تعمل على تهدئة البشرة وترطيبها. بالنسبة لي يعني الاستخدام الأساسي لكريم الشاي الأخضر فهو كريم أساس. ماذا يعني كريم أساس؟ الكريم الأساس هو يستخدم كخطوة أولى قبل تطبيق المكياج، ويوضع على البشرة لتوحيد لون البشرة، لإخفاء العيوب، لإخفاء الشوائب. وأيضا يعمل على تحقيق يعني تغطية متساوية وناعمة للبشرة. يستخدم على الوجه، يستخدم على اليدين، يعمل على إخفاء البقع السوداء، الندبات يعني الصغيرة، التجاعيد الخفيفة وما إلى هنالك. ومن فوائد كريم الشاي الأخضر أيضا أنه يعمل على ترطيب البشرة، وأيضا يشكل طبقة واقية للبشرة، ويمتص بشكل سريع جدا على الوجه.
يعني يلاحظ مستخدمو هذا الكريم بشكل كبير أنه يقوم ب يعني تمتصه البشرة بسرعة فائقة جدا، ولا يعني يبقى يشكل طبقة يعني زيتية على الوجه. وهذا مفعول الكريم الأصلي. أما الكريم غير الأصلي فنلاحظ أنه يبقى على البشرة لمدة طويلة. وأيضا يعني كريم الشاي الأخضر يستخدم أيضا كواقي لأشعة الشمس الضارة فوق البنفسجية، وإن كان بعامل حماية قليل، ولكنه يقوم بالحماية من أشعة الشمس الضارة، وهذا عمل كريمات الأساس بشكل عام. وأيضا يحمي البشرة من عوامل الجو، يحمي البشرة من البكتيريا الضارة، يحافظ أيضا على بياض البشرة وصحة البشرة. يعني يستخدم إلى نوع يعني إلى حد ما ككريم مبيض بشكل خفيف، يعني ولو كان بدرجة خفيفة، درجة أو درجتين. هذه بشكل عام استخدامات كريم الشاي الأخضر. وضعتها لكم في هذا الفيديو يعني لكثرة التساؤلات عليه، وكثير من الأشخاص يتساءلون عن كريم الشاي الأخضر ولا يعلمون ما فائدته. يستخدمونه، يلاحظون أنه مفيد، ولكن لا يعلمون فوائد كريم الشاي الأخضر. يبحثون في المواقع، يبحثون، ولكن أنا يعني أقوم بتقديم معلومات طبية بناء على يعني الخبرات المتوافرة لدي، بناء على تجارب الأشخاص الذين يعني يستخدمون هذا الكريم. فهذه هي الاستخدامات بشكل عام وبشكل مختصر ومفيد. استخدام كريم الشاي الأخضر: أولا نقوم بتنظيف البشرة، يعني لا نقوم بفرك البشرة ويعني دلكها بشكل قوي جدا. نقوم بتنظيف البشرة بالماء وقليل من الصابون، وبعد ذلك نقوم بتنشيف البشرة. طبعا يطبق على الوجه وعلى الرقبة وعلى اليدين، لا مشكلة بذلك. ونقوم بوضع كمية قليلة كافية على الوجه والرقبة واليدين، ونقوم بفركها لمدة دقيقة أو دقيقتين. نلاحظ أن الكريم يتم امتصاصه بشكل كامل. في حال لم يمتص بسرعة نقوم بالدلك أكثر قليلا، فنلاحظ أن الكريم تم امتصاصه بشكل كامل. مكونات الكريم: طبعا الشاي الأخضر وبعض المكونات مثل السوربيتول واللانولين وغيرها من المكونات. يعني المكونات موجودة مكتوبة على العبوة الخارجية كما نلاحظ هنا، ولكن بشكل عام يعني المكونات يعني كما بقية كريمات الأساس، وهي مواد مضادة للأكسدة. وأيضا تقوم المواد الموجودة فيه بمقاومة ومعالجة خلايا الميلانين غير المستحبة في الجلد. هذا كل ما يخص كريم الشاي الأخضر ذو العبوة المكعبة الشكل. في حال كان لديكم أي استفسار أو أسئلة بخصوص هذا الكريم أو بخصوص كريمات أخرى، اكتبوا لي في التعليقات وسوف أقوم بالرد بأسرع وقت ممكن. شكرا لكم والسلام عليكم.